السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في تدريس جديد بسيط تابع الدرس اللي فايت درت لكم. هذا تدريس كيقولوا ليه يد البراد. ها نتوما هذا ها البريم ديالو كيكون بحال هكايا، خاصو يكون مبروم شي شوية على الخيط باش كنخدموا الرنده، خاصو يكون مبروم شي شوية عليه، مزير شوية عليه. نبداو على بركة الله. بسم الله. ندخلو في هاد العوينة كما وريتكم في الفيديو السابق. ندير وحده نضربو ضريبة هكا كما قلت لكم، دائما الخيط على يدينا هكا. غندير جوج تلويات، هانتوما ندخل الخيط جوج تلويات، دائما تنثبت بيدي باش يجينا مزير. نولي نزيد ندير العوينة هكا، نولي نضرب بالجنب، نضرب في هاد العوينة عاوتاني، ندير جوج تلويات نطلع. غنولي العوينة الاخرى وغندير جوج تلويات. كما قلت لكم دائما كنثبتو بيد الاخرى. غادي نولي نضرب في هاد العوينة هادي بهذا الشكل هذا. دابا غنجيب الجنيب ديالو بحال هكا، شي شوية واحد المسافة غير شوية هكا، ندخل الخيط يجينا غير واحد بحال هكا. غنولي ندير ديك البلاصة اللي درت فيها العوينة، ها هي، ندير جوج تلويات باش كيجيني مهزوز كنزير كما وريتكم. كنولي لهاديك العوينة اللي كتمشي، دائما كنمشيو للعوينه اللي كتكون في جنيب هكا. دابا غادي نجيو غنديرو بحال الحبكة، بحال غنحكو على هاد جوج خيوط ونضرب هنا. هانتوما خليت جوج خويطات ونضرب في هاد الخويه ونولي نضرب في الفراغ، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة. حنا درنا فيها سبعة لأن جاتنا في هذيك المسافة سبعة. نولي جنيب ونضرب غريزة أخرى هكا. غادي نولي لهذيك البليصه ما بين الغريزة وغريزه، غنجي نضرب في هذيك العوينة اللي كتكون هنا بحال الاول. نولي ندير جوج دورات ونطلع. العوينة نتوما باش تفهموا الخيط هكا يدير. دايما حنا كنشدو هاد الخيط هكا، غنولي نضرب في الثوب نطلعو بنا جوج تلويات. غادي نولي العوينة الاخرى وندور جوج دورات. قلت لكم هاد العوينة اللي كتكون في الجنب، قد ما ثبتناه بحال هكا وزيرناه بيدينا التدريس كيجينا واقف، ما كيجيناش واخا يتصبن ويتعاود ما كيجيناش ناعس ولا مايل، كيبقى واقف. نولي كما قلت لكم نضربو في الثوب هكا. نولي قلت لكم لهاد العوينة ندير جوج دورات، راه ساهل. حنا شكلنا العوينة الاخرى. هاي شنو قلنا؟ قلنا نجيو الفراغ ما بين جوج خيوطه، نجيو لهاد الفراغ اللي كاين هنا ماشي بيناتهم. كما قلنا واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة. هانتوما نعاود معكم اخر وحده. هانتوما كنجيو باش كنثبتو، حيت لا خليناه غادي يتسل لينا هذا. قلنا غنضربو جوج دورات. دابا غادي نسرع لحقاش حنا درناها غريزة. قلنا كنجيو جنيب هكا، تقدروا ديروا الحبيكه، راه التدريس كله يقدر يمشي على الحبكة. انا ما درت لكمش الحبكة، درتو منو الثوب. وقد ما برمتو الخيط مزيان كيجيكم التدريس واقف. هانتوما كيكون عندنا هنا جوج عوينات، كاين اللي كيضرب في هادي، انا كنضرب في هادي. واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة، قلت لكم سبعة. كنجبدو بيدينا هكا. هانتوما التدريس البنات، هانتوما كي كيجي. ما تنساوش البنات ديروا لايك للقناة وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد.